Voilà, غادي نبداو on va entamer le troisième cycle. Le troisième cycle هو le cycle ديال ficus vesiculosus اللي هو واحد l'algue brune. En fait هاد l'algue brune هادي عندها واحد le cycle qui est monogénétique diplophasique. Monogénétique يعني كاينه une seule génération. Diplophasique يعني c'est la phase diploïde qui l'emporte. غادي نلقاو الصيغه الصبغيه الثنائيه هي اللي مستحوذه على هاد السيكل هذا. Donc la génération des sporophytes غادي تكون plus importante و la seule partie اللي غادي نلقاوها ان هما لي غاميت. يعني اون فوا كنحصلوا كتوقع لينا ميوز وكنحصلوا على الغاميت، دوك لي غاميت بالزربه كيديروا الفيكونداسيون ما كيبقاوش يديفلوباو ولا ينقسموا ولا يديروا دي ميتوز. اون فوا كنحصلوا على دي غاميت بالزربه كيديروا لا فيكونداسيون باش كنحصلوا على ان زيغوت اللي هو ا2 يعني البلاصه الوحيده اللي كنلقاو فيها الصيغه الاحاديه هما لي غاميت. ما كنلقاوهاش بزاف، كنلقاوها غير او نيفو في لو ستاد ديال لي غاميت صافي. من مور ما كتوقع لينا لا ميوز مباشره ما كنحصلوا على الغاميت كتوقع فيكونداسيون باش كندوزو الصيغه الثنائيه، الصيغه الصبغيه الثنائيه. دونك بالنسبه للفيكوس فيزيكولوزيس اولا كيكون عندنا ان بي هو هذا لو بي هذا. il peut renfermer à la fois les organes mâles ou les organes femelles. في الاول في لولفا لاكتوكا كنا قلنا بلي كاين دو تال وكولا تال كيكون فيه سوا لي زورغان مال لي زورغان فيميل، يعني واحد كيكون عندنا واحد لو بي مال بي فيميل. هنايا لا قلنا بلي هي اسبيس ديويك، هنايا لا عندنا او نيفو دو ميم تال كنلقاو لي زورغان مال لي زورغان فيميل، يعني سي اون اسبيس مونويك. دونك هاد لو بي هذا قلنا فيه لي دو على فوا. ليكستريميتي ديال هاد لو تال هنايا لي زيكستريميتي ديال لو تال بريزونط واحد لي زوندروا كي سون غونفلي، هما كيبان لكم هادو منفوخين، هادو كنسميوهم دي ريسبتاكل. هذا وهذا كيتسموا دي ريسبتاكل. هاد لي ريسبتاكل هادو فيهم كنلقاو دي كافيتي. الا ديتو البغي يبان لكم القطعات كحلين هنايا، هادوك دي كافيتي ها هما منين كنديروا ان زوم كيبانوا لينا ها هما بحال الخويات دي كافيتي. هاد لي كافيتي هادو كيتسموا دي كونسيبتاكل، عقلوا على السميات دي كونسيبتاكل كي غونفيرم الاولين دي ريسبتاكل. فوسط لي ريسبتاكل عندنا دي كونسيبتاكل. هاد لي كونسيبتاكل هادو فوسط منهم كنلقاو لي غاميتوسيست. لي غاميتوسيست هما لي ساك كي غونفيرم لي غاميت، هما هادو. شتي ملي كنكبروا هاد الكافيتي هادي كتعطينا هادي ها هي فيها بزاف من ديال لي غاميتوسيست، بزاف من ديال لي ساك. دونك غاميتوسيست قلنا هو ساك كي غونفيرم لي غاميت، غادي نلقاو سوا مال سوا فيميل. هنايا عندنا المال هنايا عندنا الفيميل. دونك بالنسبه لو ساك كي غونفيرم لي غاميت فيميل هنايا غادي نسميوه اوغون. اوغون هي كتعني لينا غاميتوسيست فيميل. وعقلوا عليها حيت فريمون كيتحطوا بحال هاد الاسئله في لي كونترول وبزاف الناس ما كيجاوبوش عليهم واخا ساهلين وترو بيت، يعني غير مرادفات اللي بساط، ولكن بليسك داكشي كيتلف. كاينين بزاف من ديال المفردات بحال سبرماتوسيست سبرماتوفيت، بزاف من ديال الحاجات. دونك من الاحسن الواحد يتثبت ويعقل عليهم مزيان. بحال هنايا اوغون هي غاميتوسيست فيميل، يعني لو ساك كي غونفيرم لي غاميت فيميل. فهاد الاوغون هادي كيوقع لينا شنو؟ كتوقع لينا اون ميوز، كتكون عندنا في الاول خليه وحده كتوقع ليها الميوز. يعني شحال تعطينا 4 ديال الخلايا، كل خليه من هذوك 4 كتوقع لها اون ميتوز، يعني كل وحده كتعطي 2، يعني 4 في 2 هي 8. دونك انطلاقا من هنايا غادي نحصلوا على 8 ديال لي غاميت فيميل. 8 ديال لي غاميت فيميل. هاد لي غاميت فيميل كنسميوهم اوسفير. هنايا اوغون هو لو غاميتوسيست فيميل، اوسفير هما لي غاميت فيميل. هنايا لو غاميتوسيست هو اوغون ولي غاميت هما اوسفير فيميل. كنهضروا في الفيميل. دابا ندوزو للكونسيبتاكل كي مال واللي غادي نلقاو فيه دي غاميتوسيست مال. لي غاميتوسيست مال كنسميوهم دي زونتيريدي. هما لي غاميتوسيست مال هما لي ساك اللي غنلقاو فيهم لي غاميت مال. دونك فوسط هاد لي زونتيريدي هادو شنو كيوقع؟ كتوقع لينا اون ميوز. كتوقع اون ميوز في الاول. اون ميوز غتعطينا 4 ديال لي سيلول، 4 ديال الخلايا. هنا كنهضر على الفورماسيون ديال لي غاميت. ملي كنقول خليه كنهضر على لي غاميت. هاد 4 ديال لي سيلول اللي غنحصلوا عليهم لا ميوز، كل وحده فيهم كتوقع عليها 4 ديال المرات لا ميتوز. يعني كل وحده كتقسم على 2، دوك 2 عاوتاني كل وحده على 2، دوك 2 عاوتاني كل وحده على 2، 4 ديال لي ميتوز. يعني انطلاقا من وحده اللي حصلنا عليها من مور لا ميوز غادي نحصلوا على 16 الخليه. ديك 16 غنضربوها في 4 لحقاش عندنا 4 ديال الخلايا اللي حصلنا عليهم الميتوز غادي تعطينا 64 خليه. دونك غادي نحصلوا على 64 غاميت مال.
64 غاميت مال ولا كنسميوه سبرماتوزويد. هذه غتكونوا مولفينها لحقاش كتقراوها كتسمعوها سبرماتوزويد في لا بيولوجي انيمال. دونك فوالا حتى هنا كنسميوه ان سبرماتوزويد. من بعد ملي كيتكونوا لينا هذوك لي ساك كي يسو ديشير او كيليبيريو لينا لي غاميت. بالنسبه لي غاميت فيميل كنشوفوا بلي ils sont de grande taille par rapport les gamètes mâles ou ils sont immobiles ما عندهمش لي فلاجيل. هنايا لي غاميت مال sont de très petite taille ou ils sont mobiles عندهم لي فلاجيل. ملي كيكونوا عندنا لي غاميت فيميل de grande taille ou immobiles ou les gamètes mâles sont de très petite taille et mobiles كتسمى هاد لا موداليتي ديال لا reproduction une oogamie. une oogamie هي لا موداليتي ديال لا reproduction. عقلوا على الكلمات. oogamie هي لا موداليتي ديال لا reproduction ملي كيكونوا عندنا les gamètes femelles sont de très grande taille ou immobiles وملي كيكونوا عندنا les gamètes mâles de petite taille ou mobiles. oogon قلنا هو الغاميتوسيست femelle. entéridie غاميتوسيست mâle. شنو اخر قلنا اوسفير هما لي غاميت فيميل. سبرماتوزويد هما لي غاميت مال. من بعد ملي كيتليبيراو لينا هاد لي غاميت كتوقع لينا لا فيكونداسيون. دونك هنايا لو سول ستاد اللي عندنا فيه ان كروموزوم هو هذا. من هنا بدينا ب 2 ان 2 ان 2 ان 2 ان اون فوا وقعت لينا لا ميوز دزنا لان سول ان ان كروموزوم. دونك هنايا مباشره ملي كنحصلوا على هاد الان مباشره كتوقع لنا لا فيكونداسيون باش كنسترجعوا الصيغه الصبغيه الثنائيه اللي هي 2 في الزيغوت. كنحصلوا على هاد الزيغوت. هاد الزيغوت كيبقى ينقسم بانقسامات غير مباشره دي ميتوز يعني ما كيبدلوش الصيغه الصبغيه. كتبقى 2 حتى كيكون لينا واحد لو بي جديد. ثاني او نيفو ديال هاد لي بي كاين لي ريسبتاكل وسط منهم كاين لي كونسيبتاكل. وسط لي كونسيبتاكل غادي نلقاو لي زوغون ولي زونتيريدي غيعطيونا لي غاميت غتوقع فيكونداسيون وهي غادا. دونك هنا كنلاحظوا باللي